الفلاحة على الواحد. باهي، c'est bien. donc انتم تعملوا عندكم centre de formation باش تكونوا العباد؟ نكونوا العباد، صحيح، الخدامه، les ouvriers معناتها. OK. الكبرى. يا سيدي. وال institut زاد تعمل، ال institut de تاع supérieur زاد. licence زاد مع mécatronique زاد. يعني علاش معموله؟ معمولة على خاطر ال zone industrielle اللي هي لا، تو فهمتك، مادام قلت لي c'est logique ولا الشيء تبع بعضه. تبع بعضها. هي ماطر قبل اسمها ماتيروس، انا منطقة مطارة. انا شكيت في الكلمة من الاول، بعد قلت bon peut-être باش نبدا نخلط وحدي باش نجبد على مطر ماطر. ماتيروس على خاطر منطقة مطارة، ومن بكري هذه خضرة. ومن بكري المنطقة هذه حتى في الواحد يسموها مطمورة روما. مطمورة روما. أي نعم. مطمورة روما مش على ماطر. لا. مطمورة سيدي، ماطر والواحد نتاعها يعني. الأحواز. اي نعم. بس. خاطر منطقة ماطر كلها فلاحية من بكري يعني. الرومان عاشوا فيها. منطقة في فلاحية، هذا الكل تبناه تو. بالنسبة لي انا في العمر هذا كنت فيه كل تبناه تو. هو تشوفوا من البني هذا. ما هذا كانش. اللي على اليمين باين. تو اللي على اليمين واللي على اليسار ما كانش موجود من هكا ولا انا نقرا في الابتدائي، وهذا كل مش موجود، ما هوش موجود حتى كعبه، كلها سواني. هذه انا عيت ما نحرث فيها المنطقة هذه، نزرع فيها في اللفت والسفناري والبجل والواحد البلاصة هذه. ايش بيك بدلت تو؟ لا، ماهيش تاعي، لا ماهيش تاعي. اه ما مش بتاعنا يعني، اما انا يعني غشير صغير نجي هنا مع خالي. التاكسي هذه ذكرتني في دكتوري قبل ذاك خاطر بالاسف. يعني البني اللي تشوفيه تو الكل هذا كله حديث، ماهوش. لا، باين حديث باين. كله كانت اراضي فلاحيه. وانتم تعملوا ال navette يوميا من تونس؟ يوميا. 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 معناها الطريق راكم حفظتوه حفاظه par cœur. هذا مشكلة. بال virageات، بالحفر، وتروحوا بعد العشيه؟ 5. 5 العشية. 6:30. في ال train؟ لا لا، louage. louage. الواجب. وال centre اللي قروا فيه هما تو كان centre des conducteurs routiers. بالضبط، صحيح. وكان اكبر centre موجود في الجمهوريه. centre نتاع العباد اللي تتعلم تسوق. عالم السياق من ال tourisme حتى les engins، من اكبر les centres، وفيه المبيت وفتروا فيه ويعملوا فيه، في الاخر تلاقي قفزوا به نحاول. ها ولا يصلح لحاجة اخرى. ولا يصلح حاجة اخرى، خاطر شعلنا. ما تبدلت الوجه. لا لا، ما هاكا في لسان. هذا. هذا ال centre مقابل جبل الاشكال، هاو باش هاو الازرق مع الازرق. جبل اخضر. لا، هو الازرق تو مسحبه. مسحبه ولا ازرق يا سيدي، ما نجمش نناقشك في الحكاية كدي. اي خويا. خلينا ندور شوية في ال centre. مثال فما عندنا مشكل. بارك الله فيك. d'accord، هاني هنا هذه توا 8 درجة، ça va، مش كركارة برشا. ان شاء الله عاد انا جيت retard. عجبتني فازت les câbles هذه. أه؟ فازت les câbles فاجأتوني به، خسرت روحي باش نلقى الفلاحة، يا اخي لقيت الكواب. donc اسمها بالكامل شنو هذه؟ مركز التكوين والتدريب المهني بماطر. تكوين التدريب المهني بماطر. والمهن اللي هما يتدربوا فيها شنو هما؟ الاختصاصات، عندنا برشا اختصاصات، بما فيهم اختصاصات ال câblage. نظرا للي ثم centre industriel هنا نتاع ال câble. L'électricité و l'électronique والحكاية هذيك. اه d'accord، واضح. ال soudure هو جزء، c'est un mode d'assemblage. Soudure جزء. اه بالطبيعة، c'est un mode d'assemblage parmi les modes d'assemblage. عندك ثلاثة تلامذة بركة اليوم ولا مازال ما جاش؟ لا، مازالوا ناقصين اخرين، عندي ثلاثة stagiaireات en stage، يعدوا في stage في ال centre. ال centre الاول كنا نحكيو عليه، ال centre. ال centre هذا نتاعنا مع هنا. ال centre نتاعنا. ناخذوا par phase، هما عندهم l'alternance، يقراو ويخرجوا stage، ساعات ناخذوا des stagiaires في ال centre. معقول. عندنا اشكالية زاد، عندنا الاغلبيات تلامذه يجونا من بنزرت ومن منزل بورقيبة. ها؟ بابا معك خويا، شنو برنامجك انت؟ ما عنديش برنامج، انا ديما نتكربس. جيت على الطريق هكايا. انا جيت هابط من اللواج، هو كلمني، مشيت معاه. بجوه ربي. ولا. مو تعرف احنا عندنا على مستوى الوكالة ثم واحد على اتصال لازم تعلمها هي باش احنا نتصور هنا. ما نعلمهم هاني البر. فهمتني كيفاش توا؟ تحب تعلمهم ولا نعلمهم انا؟ شكون عندكم؟ تعلم انت وواحد على اتصال في الوكالة توصل كل ما يز. تعرف باش يدخل واحد يصور. يزي. والله كما نحكي لك المرة اللي فاتت مشيت الاكسجين فيها عملنا واحدة. شوفهم انت كان واحد على اتصال. شو بعثني numéro تكلم. ال centre هو. كلمناه. ماشي لتونس مدير ال centre. لا لا، قال درجه انا خلطت. والسيد اللي كلمناه تو خلصت له، هذاك هو المدير ولا؟ هذاك هو هذاك هو ال number 1. هذاك كوف. وانا نجي number 2. حلو ال centre، ذكرتوني مات القراية. انا استغربت كيفاش طفله تعمل في ال soudure. Normal. ها؟ خاطر des fois تتوجه هكايا حاجات. لا حبيت نعرف بركة، خذني على قد عقلي خاطر انا كبير في العمر. ماناش نتسجل. نعم؟ فما برشا بنات كيفي. فما برشا بنات، وعلاش ال soudure بالذات؟ يمكن خاطر حكيت انه واحد يفهموا اكثر. أبو؟ اكثر ما اختصاصات اخرين. ما يقلقكش على يديك والكل يكساحوا يديك بعد. نعم؟ عندنا حاجة، عندنا les gants، عندنا كل شيء. لا معناها واحد مع ال soudure يديه يكساحوا. ليه ما عنده les gants فما. ديما تلبس des gants pommade. تمشيش اللي تربحوا في ال soudure تخسروا في ال pommade ولا؟ حتى لا عينينا معناها فما. En plus انا stage مانيش نخدم. Stage. انا électromécanique. اكثر من ال soudure معناها شنو سيدي تعلم التلامذه عندك كيفاش يعمل ال soudure بالباهي ولا juste soudure standard كما نشوفوا فيها برا؟ معناها واحد يعمل fer à souder، يعمل باب حديد، يعمل حاجة. يدخل ال soudure صحيح باش يخدم باب، باش يخدم الجعب، باش يخدم l'étai، معناتها باش يخول باش يخدم في ال société من بعد. ماهيش معناتها juste كيف تتعلم تلحم يقروا déjà هو partie من cours. معناها اكثر منه soudure industrielle. يعطيك الصحة. ال base. ال base. ال base نتاعو ماهوش باش كي يعمل لحمه تشد. مش مثال يجي هام لقشتين حديد والحمهم في بعضهم، لا يقرا partie، عندنا partie théorie partie pratique. تفرهمني شوية خاطر ما نعرفهمش. هذا ال chalumeau. هذا ال chalumeau. هذا ال chalumeau كيما يقول ال chalumeau. هذا يسموه احنا semi-automatique. هذا semi-automatique مش كيما par exemple ال chalumeau ولا l'arc semi-automatique. Par exemple هذه البوبينه فيها مش باش يبقى يشد par exemple بال pince، يخدم بيد واحدة. هذا كوت تتشارجا direct. هاي البوبينه هذا يسمى semi. تخرج من هنا بعد fil يخرج من هنا، يخرج واحد fil وغاز وضوء مع بعض. Juste عنده les paramètres هنا يعمل réglage، يعمل réglage تاع الغاز. هذا ال TIG هنا يسموه احنا semi-automatique MIG MAG، métal inerte gaz و métal actif gaz. معناتها الغاز juste عنده protection على ال surface وفما اللي يعمل pénétration. TIG يخدموا به الاكثرية معناتها الالومنيوم وحاجه spéciale. هذه هذا يسموه système sécurité. Système sécurité على الدخان. على الدخان. هذوما ال soudure à l'arc هنا يخدموا هنا ال soudure à l'arc. هذوما les masques. هذوما les masques Obligatoires. Obligatoires. وعندنا نقولوا احنا système c'est l'équipement de protection individuelle، معناتها ال stagiaire في حد ذاته يخدم الماسك وعنده tablier و les gants. و les gants وعنده les manches زاد تاع الساقين. هذا ممكن يعود السودي يهبط الكتشاش والواحد هذا تتلبس لبسه باش يغطي على ساقيه. هذه تسكر جنبه. هذا ال site construction métallique، هذا ال site mécanique. هنا عندنا les machines-outils هذوما نتاع ال tournage. Tournage. عندنا ال fraisage، عندنا les rectifieuses. فما des modèles هما فما احنا l'usinage manuel، فما l'usinage c'est machine-outil. واحد كي باش يخدم ال pièce يا اما باش يخدمها manuellement يستعمل ال lame، يستعمل ال perceuse، يستعمل ال tarot، يستعمل الفليات، وفما ينجم يخدمها على الماكينة. فما des opérations تخدموا manuellement، فما des opérations تخدموا c'est des machines-outils. هذه نتاع قصاب حديده ديما حديده. لا هذه طوله. طوله. اذا عندنا طوله تتقص لهنا par exemple الحديد نقصوه على ال scie mécanique على ال scie. فهمت. هذه roulette كيعود عندنا حديد باش يدور. يدور. هذيك l'IS باش تاخذ angle par exemple برشا خاطر gradé. تطبيق. وهذوما الكل تو يلقاو خدمة بعد، معناها تعملت بالعاني باش يخدموا في les centres industriels اللي هما هنا في ماطر. هي توا لا، مش بشرطه في ماطر. مش بشرطيه في ماطر، ماشي معك. معناتها ينجم يمشي لتونس، يمشي لبنزرت، يمشي حتى لسوسه. déjà عندنا اولاد تو في قفصه وفي ليبيا وفي الجزائر، مش خرج بالدبلوم نتاعو لبرا. يخرج يخدم. فهمت؟ هي ال stagiaire شنو؟ ساعات تلقى ال stagiaire كي يقعد ولد ال région par exemple في بنزرت يحب يخدم في بنزرت، هذيك الاشكاليات تاع قفصه. ساعات ال stagiaire يخرج من بعد يقول لك لا انا ما نبيش. هو ما لوج شنو يحب؟ يحب مثال كيما نقولوا احنا ولد ماطر يبقى في ماطر. تو stagiaire قداش يقعد عندك؟ فما اللي يبقى عام وشهرين CAP. وعلاش عام وشهرين مش عام ونص؟ مو يسموها احنا 48 semaines. 48 semaines. 48 semaines، وفما اللي عملوا des années BTP عملوا عامين. هذا يا زميل سي وليد المزي، هذا سي نجيب نخدموا معاه قرار. هذا يا سي وليد تو يزيد يفهم. خير سي وليد، شرفت خير ان شاء الله على الشباب. وليد. d'accord، شنو ال formation اللي تعمل فيها انت؟ شرفني. donc هذه CAP électromécanique. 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 OK، وينو ال électro ولا juste تو بديتوا في ما juste تو في نظري. في النظري. OK. ربي معكم. عاشق. Bon، هذه يقرا فيه نتاع entretien تاع les éléments de transmission، ينقل الحركه. باش يصير ما بين ال centre هنا والحكاية نتاع ال câblage في ال centre industriel، معناها كيفاش العباد يخرجوا من هنا باش يمشيو يخدموا؟ صحيح، نحن نقريو بال alternance. معناها alternance؟ Alternance بالتداول معناتها. بالتداول. التكوين كما يقرأ. بالتداول، لا، التكوين بالتداول. مثال عنده يقرا على عامين. يقرا على عامين، مثل اختصاص BTP، مثل صيانة صناعية على عامين، يقرا 10 جمعات في ال centre ونبعثوه في ال stage 10 جمعات غاديك في ال stage، وبعد يعاود يرجع وهكاك، يعني اربع مرات يقراهم في ال centre واربع ستاجات. وستاجات شنو هما؟ Est-ce que ثم معمل واحد يتعامل معاه ولا يتعامل مع برشا؟ عندنا برشا معامل، احنا ال zone industrielle الكل. علاش قلت لك احنا عندنا ثلاثة معامل نتاع câblage. ثلاثة معامل نتاع câblage معناتها عندنا. تقول قايد ثلاثة معامل نتاع ال câblage، كيفاش تتعامل معاهم؟ كيفاش؟ كيف كيما عندنا مستشاري التدريب اللي هي كيما مستشاري التدريب، كيما الوضعية نتاعي انا مستشار تدريب، يمشي مثلا ينسق معاهم معناتها. هزوا للبيرو معزة عليه. باه تنزل عندنا مكتب تطوير هو اللي بالعلاقات هذه الكل، كما انت تو نشوفوا اليوم اشكون في mission مثلا ال super، معناتها تو نشوفوا اشكون في mission معناتها خارج باش يمشي يتابع يراقب. اللي خرج. اللي خرجوا. قبل ما يخرجوا شو يعملوا هنا؟ قبل ما يمشي. يقراوا لهنا، يوفوا ال10 جمعات، نعطوهم ورقة stage، يمشي يكمل ال10 جمعات تاع stage. تو من اللي يقراهم مثلا يعمل، انا شفت ال soudure وشفت هذايا، وشنو اخر يعمل؟ هيا نشوفوا ال électronique وال câblage والدنيا الكل. OK، امتحانات. هاي عدد امتحانات. صباح الخير. سامحوني، تم فوسكا، تم فوسكا، تم فوسكا. مثلا نشوف الاختصاص بتاع ال électronique. مسالش نتبعك انا. ما عندي حتى فكرة فيه. نشوف معناتها نعمل تجربه. ولا تشوف رساله تو عاملين لهم examen على شنو؟ Examen على ال électronique. هذا كله. اسمع، ثم فوسكا ولا؟ نعم. ثم فوسكا. لا انا تعس عليهم. حتى انا قلت ثم. هاي مثلا هاي. معناها c'est la base نتاع ال formation électronique. انت تو هكا تبربش وتجي. حبيت زرت ال centre نتاع اربوس تاع تركيب الطياره، شفت électronique، في تولوز، في تولوز ضخم. من المعدات اللي عندهم. فهمت الشيء اللي عندهم وين نحن par rapport لهم. والله المعدات اللي عندنا مازالت معناتها قديمة شوية بالمقارنة مع المعدات اللي عندهم هم. التكنولوجيا تتطورت. تطورت برشا. الحاجة المهمة الاخرى هو انه اختصاصهم هما خاصة في مجال الطيارات، مجال معناتها الطيارات الجوية. ال câblage، حتى ال câblage. معناتها مش معناتها لا مجال المقارنة. لازم ما نجمش نقارنها. ما نجمش نقارن. شنو هو الحظ اللي عندنا باش كي تاخذ واحد صغير يتعلم ويتكون لك باش à long terme يعطيك حاجة زاد. انا اهم حاجة نحكي لك في ال électronique، باش نحكوا على ال électronique، باش نحكوا على ال électronique quel que soit ماكينة صغيرة كبيرة بمختلف الاحجام، حتى كارت تاع chargeur تاع portable، يكفي اني نعرف كيفاش نقراها، كي نقدرها قدام منين l'entrée ومنين ال sortie وشنو الهدف نتاعها فين تحب توصل. هذاك اهم حاجة. ما يهمنيش انا البرش وحيد ال base باش كي يشوفها يعرفها. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية من خلالك ال base هذيك يولي حتى ماكينة فيها 20 كارته يعرف كيفاش يعرف باش يفهم. واضح، فهمت. فهمتني؟ والكوارت كلهم فاهم les mêmes composants. la base هي نفسها كيما la base. تختلف الوسيله باش l'équation mathématique هي نفسها. بالضبط. الوسيلة اللي انت باش توصل بها معناتها الهدف نتاعك تختلف على حسب المعدات اللي عندك، على حسب مثلا هما كي يمشي مثلا في 2011 و 2012 باش يمشي يلوج على المعدات، ماهوش باش يلقى هذوم، هذوم تاع 2004، باش يلقى حاجة نتاع 2010 2011. كي يبدا فاهم هذوما ينجم يفهم الاخرين. فهمتني؟ mais l'essentiel يبدا فاهم ال principe. voilà، اعطيني القطعة كي يقول لي résistance مثلا المقاوم، انا هنا في ال principe نتاعي انا مثلا نقري به نجي نحكي لهم بالعربي وبالسوري باش يفهمك، وننطلق من شقرا هو في ال huitième و neuvième وسنة الاولى، ننطلق من هي هو يعطيني الكلمة بالعربي نحس اللي هو فاهمها، نولي نعطيها نترجمها بالفرنسي ونزيدوا نتعمقوا في المعلومة اكثر. عيطوا اللي هو suite électronique هكا. بعد تو suite de câblage، عملنا suite de câblage، suite de câblage. احتراماتي. اهلا بك. تكون فيهم ليش هذا؟ هذوما يكون فيهم في تركيب الاسلاك الكهربائية. الاسلاك الكهربائية. ايوا يخدموا les armoires électriques. اي. ال démarrage les commandes semi-automatiques هنا. بال appareillage électrique les armoires de distribution. Donc تو كيف هذه armoire de distribution. Armoire de distribution. Voilà. اش معناها armoire de distribution؟ معناها عندنا disjoncteur يجينا ال source من ال TGBT tableau général basse tension، تدخل في disjoncteur الكبير هذا نسموه disjoncteur général، منه هو يتعدى لل disjoncteur divisionnaire وبعد sous-divisionnaire، معناها كما نقولوا نحن هذايا industriel. Voilà. بعد كل départ هنا يمشي مثلا من كل disjoncteur sous-divisionnaire ولا divisionnaire يمشي ال machine ولا une autre armoire ولا les armoires. اسمع ترشكم تعرق مع ترشكم ما كملش يدور لي غدا هذه ولا لا ما نعرف يكتبوا اللي يحبوا عليهم. انا يتعلموا اللي يركبوا. قداش يقعدوا يتكونوا عندك؟ نخدموا système modulaire l'approche par compétences، معناها في توا يقراو عندي باش يتكونوا في 10 اسابيع. 10 اسابيع لمدة في كل اسبوع فما 8 سوايع. وكي كمل شنو هي ال compétences اللي تولي عنده؟ Technicien supérieur ولا؟ لا، عندنا الشهادة المنظره هما ثلاثة. عندنا.